بغيتي تاكل فريت، شرب الورده، تاكل pâtisserie وتاكل la glace وتاكل les biscuits، بصحة وراحه، كلهم. اي يا سيدي كلهم، ما عندناش مشكل، ولكن ماشي كل نهار، ماشي بسكوي في الصباح ومونادا في العشيه، ماشي بغيتي بالفريت والمونادا وشارب ليا la glace واكل la glace في العشية وال pâtisserie تاعي. لا، حاجة وحده وما نجمعش كل شيء. ماشي في سيمانه غناكل الفريت ونشرب مونادا وناكل la glace وناكل pâtisserie وجوج بسكويات. لا، لان هادشي غيضر بالصحة ديالك، غيضر بالجسم ديالك وغيخسر لك التوازن الغذائي. التوازن الغذائي اللي تيلعب دور مهم في الوقاية من مجموعة من الامراض، اللي تيلعب دور مهم جدا باش انه نتهلاو في الجسم ديالنا. حاولوا انكم بغيتي تاكل الفريت ماشي مشكل، مرة في الشهر، تشرب كويس المونادا مرة في شهرين، تاخذ واحد ال gâteau pâtisserie مرة في 15 يوم، ما عندناش مشكل، تشهيتي تحيد منه الشهوه. ولكن الاكثار من تناول هذه الاغذية هو اللي تيسبب الامراض، حيت مجموعة الاسئلة ديال الناس تيسولوني واش ممكن ناكل الفريت. راه المشكل ماشي في واش ممكن ناكل، المشكل هي.